إذا كنت تسوقين سيارة مالك غير حساب مصطفى لايف، حساب مهتم بقيادة المرأة للسيارة من دروس وأخبار ومعلومات. مصطفى لايف. لا تنسي الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. حياكم الله. اليوم في درس جديد من دروس تعليم القيادة الموجه للأخوات المبتدئات ضمن سلسلة من الدروس قدمناها قبل، واليوم عندنا الحلقة 19، المهارة الخامسة. اليوم درسنا عن المهارة الخامسة وهو الالتفاف، يعني الانعطاف، يعني شلون تلفين بالسيارة، شلون تلفين بالسيارة. أكيد البعض المستجدة يمكن أبرز شيء تواجه أن هي تصقع في الرصيف أو لفت ما تكون سليمة. في هالدرس أحاول أوضح لكم قواعد هالمهارة، إن شاء الله أنكم تستفيدون منها. في هالمهارة اللي هو في درس اليوم لتطبيقها احنا بحاجة لتطبيق المهارة السابقة، الدرس السابق اللي شرحناه، اللي هي نسميها او سميناها مهارة الاقتراب. لما تجي تقترب من اللفة المنعطف اليوتيرن، الخطوات اللي بتسويها عندما تقترب لها. وعلى السريع بس اذكركم شن هي مهارة الاقتراب اللي شرحناها في الدرس السابق، موجودة في إذا كنت تشاهد عن طريق اليوتيوب بتلاقي الدرس السابق موجود تحت في صندوق الوصف. على كل حال، مهارة الاقتراب اللي شرحناها في الدرس السابق هي كالتالي: المرايات، النظر إلى المرايات، إعطاء إشارة، موضع السيارة، تخفيف السرعة، النظر يمين أو يسار للتأكد من خلو المسار. ذي نطبقها إذا جينا بنقترب عند المكان اللي بنلف فيه او بننعطف من او بندخل فيه الشارع المنعطف، النافذ، الفرع، حسب ما تسمونه. متجر زين النسائي لمستلزمات السيارة. وفري مزيدا من الوقت والجهد واحصلي على ما يلزم سيارتك بخيارات دفع متعددة ومزايا إضافية. السيارة ما يحتاج تروحين السوق، للطلب الآن. عند الانعطاف يمين او يسار، احنا دائما نقول كلمة انعطاف يعني بنلف بالسيارة، بننعطف بالسيارة، اللي هي الحين هذه ماشي سيدة بتلف يمين، هذه يسمونها ننعطف او نسميه الالتفاف. ونفس الشيء ناس تسميه التفاف، انعطاف، على كل حال خلينا نمشي على نفس منهج المدرسة نقول التفاف. طيب، قبل الالتفاف يراعى النظر الى الاشارات الجانبية. لما تجي بتلفين يمين قد تكون هناك إشارات يجب عليك أن أنت تنتبهين لها. مثلا قد تكون جنبك مثل ذي إشارة قف، فكلمة قف يعني توقفين وقوف كلي، تتأكدين من خلو المسار أو خلو الطريق أنك تقدرين تلفين، مو بتلفين وفي قد تكون سيارة جاية. هذا واحد. اثنين، قد تجدين علامة افسح المجال، اللي هو او خلينا نقول اللي هو هذا شكل افسح المجال اللي هو مثلث. اوكي، افسح المجال يعني في ناس لهم أولوية، لهم أفضلية قبلك، تأكد أن المسار خالي، لأن لو في أحد من الطرف الثاني من الشارع الثاني له أولوية أنه يدخل قبلك الملف. فإذا في موجود هالإشارة عليك أنك تتأكدين وتعطينهم المجال. طيب، قبل الالتفاف نراعي أو يجب علينا الالتفات إلى بعض النقاط المهمة قبل ما نلف. التأكد من خلو الشارع، دائما إذا جيت تدخلين شارع تأكدي من الشارع اللي السيارة طالع منه أو الشارع الثاني، أي جهة ما لابد تتأكدين أن الشارع خالي. اثنين، تتأكدين أو التركيز في الشارع اللي أنت بتروحين له، المتوجه له، أنه ما في عائق، ما في سيارة ثانية، متاح لك، مسموح لك، مفسوح المجال. ثلاثة، التحرك بأمان وتحت السيطرة، تتحركين بأمان، تتأكدين أن سلوكك ودخولك إلى هالمكان أنه آمن وما في ممكن شيء يشكل خطر بحيث سيارة جاية أو أنت أخطأتي في شيء مثلا. أربعة، وهذا أهم نقطة، زيادة السرعة بشكل تدريجي، وهذا ممكن البعض يقع في خطأ. إذا كل شيء اوكي عندك، نفذت الخطوات اللي قلنا، الان يجب عليك ان انت تزيدين السرعه تدريجيا، لان المشي ببطء قد تواجهين سيارات بتجي مره ثانيه اللي انت كنتي تنتظرينهم يفسحون لك المجال، فزياده السرعه قلنا تدريجيا. طيب، في نقطه مهمه كثير يقع فيها في البدايه، احنا ما نبيش تقعين فيها اللي قاعد تشوفين الفيديو، وهو اذا جيتي بتلفين، اذا جيتي بتنعطفين، ما نبيش تصقعين في الرصيف او ترقين على الرصيف. طيب تقولين يا ابو محمد شو الطريقه اني انا اقدر الف بدون ما اصقع في الرصيف او بدون ما اقطع على الرصيف؟
يقول كتيب مدرسة إذا كنت بتلفين مثلا يمين أو يسار، إذا وصل، ركزي، إذا وصل نهاية الرصيف محاذي للمراية الجانبية بدأ يلف الدركسون لفة كاملة وتوكل على الله. كذلك نفس الشيء لو كان بتلفين على اليمين نفس الشيء، يكون آخر الرصيف محاذي للمراية اللي على اليمين ولفي لفة كاملة. لو ما في رصيف، في ممكن يكون علامة، في ممكن يكون شارع، المهم ان نهاية الجزء اللي يقطع لك ويفتح لك المجال انك تلفين يكون محاذي حق المراية. ان شاء الله تعالى ذي تكون مقياس صحيح تستفيدين منه. طيب هناك بما انك متدربة وجديدة هناك اخطاء محتملة انك ترتكبينها، فانا بقول لك اياها حتى تكونين على انتباه وما ترتكبينها. حلو ها؟ طيب اول خطأ محتمل ان انت ترتكبينه الاقتراب بشكل بطيء او الاقتراب بشكل سريع، انك توصلين بسرعة او تمشين شوي شوي، لازم يكون بين البين. كذلك محتمل انك تضغطين على الفرامل بقوة لما تقتربين عند المكان بتلفين منه، او ما تدعسين بريك والسيارة بعدها تقدم، فلازم يكون بين البين. من الأخطاء أيضا المتكررة هو دعس بريك قبل النظر إلى المراية الداخلية، لازم تنظرين ثم تدعسين بريك. أيضا من المحتمل أنك تعطين إشارة متأخرة إذا وصلتي للهدف، أو من مكان بعيد، أو ما تعطين إشارة، فلازم يكون الأمر موزون. هناك نقاط كثيرة لكن ايضا من ضمنها من الاخطاء المحتمله وذي لازم تنتبهين لها، اذا لفيتي لازم تاخذين اقصى اليمين. بعض الاخوات تلف وتكون في الوسط تتربع تاخذ الشارع، لا يا ماما لازم تاخذين يمين، لان على اساس اللي على اليسار بيروحون يمشون وانت جاي ببطء ومتاخره والطريق لهم قبلك، فتاخذين تلفين وخليك على المسار الايمن الى ان ما تاخذين طريقك. خلونا نطبق على السريع على هذا المجسم. مثلا عندنا هالسيارة الآن بتلف على اليسار، طبعا لازم قلنا توقف السيارة وقوف تام، وقبل السيارة لا تلف تتأكد من هالشارع، السيارات ما في سيارات جاية هنا لازم تتأكد. أثناء الانعطاف بتلفين أولا عينك على السيارات هالمسار، في سيارة جاية ما في، أوكي خلاص ما في، تبدئين تلفين حتى بتدخلين في هالمسار، أوكي. وانت جايه من هناك بتلفين هنا، طبعا عينك على هالطريق اللي انت بتروحين فيه تتاكدين ما في احد بيمر، ما في سياره، ما في شيء. والاهم اذا فسح لك المجال وتجي تمشين لابد تزيدين السرعه تدريجيا. احد المشاكل اللي ممكن يواجهونها الاخوات المبتدئات لما تجي بتلف ممكن تصقع في الرصيف او تصعد في الرصيف، ممكن صح؟ طيب السؤال بنقول هنا متى اقدر الف وما اصعد على الرصيف؟ شلون ابي طريقه الف فيها انعطف التف بدون ما اصعد او اخبط في الرصيف؟ خلونا نطبق هنا، وكأن السياره بتلف بتمشي عشان تروح يمين صح؟ وعلشان نضمن ان السياره ما تخبط في الرصيف، فاذا بتلفين يمين نعتبر ان هذا ذا نهايه الرصيف مثلا، اوكي، وعندك هذا المرايه ذي، اوكي، فاذا صارت تقريبا المرايه اللي على اليمين محاذيه لنهايه الرصيف تبدين تلفين حسب ما ذكر كتيب مدرسة تعليم القيادة. حتى لو كنت جاي من هنا أيضا بتلفين نفس الحكاية، ترى يكون نهاية الرصيف محاذي حق المراية، يكون محاذي المراية، إذا صار تقريبا محاذي تبدين تلفين، قاعدة ذي. أيضا ممكن نطبقها هنا، بتلفين يمين إذا صار نهاية الرصيف محاذي للمراية ممكن تلفين يسار. كذلك لو بتسوين يوتيرن ايضا نفس الحكايه، اذا صار نهايه الرصيف محاذي للمرايه الجانبيه تبدين تنعطفين. تقريبا هذا القاعده الرئيسيه دائما عشان ما تخبطين في الرصيف، اذا صار نهايه الرصيف محاذي للمرايه الجانبيه تلفين. بذلك اكون خلصت درس اليوم، وان شاء الله يكون خفيف عليكم وفهمتوه سريع لكم، وان شاء الله موعدنا معاكم الاسبوع القادم في درس من دروس تعليم القيادة الموجه للأخوات المستجدات. دائما أنا أركز على هالجملة لأنهن بحاجة إلى هذه الدروس لأنهم جدد في هالمجال. أخوكم مصطفى لايف أبو محمد، دمتم بود.